بسم الله الرحمن الرحيم. من رسالة صاحب الزمان الامام المهدي عجل الله فرجه الشريف، قائلا: وفي ابنة رسول الله صلى الله عليه وآله لي أسوة حسنة، وسيردي الجاهل رداءة عمله، وسيعلم الكافر لمن عقبى الدار. مصدر هذا النص من هذه الرسالة الكتاب الغيبة للطوسي، صفحة 286. الاحتجاج الجزء 2، الصفحة 467. كتاب منتخب الأنوار المضيئة، الصفحة 120. كتاب نوادر الأخبار، الصفحة 240. كتاب بحار الأنوار الجزء 53، الصفحة 180. كتاب العوالم الجزء 11، الصفحة 569.